رجعت متأخرة من شغلك، من بيتك، من مشوارك، من النادي، تعالى اقول لك هتتغدي ايه وبأقصى سرعة وبأسهل امكانيات عندك موجودة، وكل اللي عندك طلعيه ولا يهمك، والجودة بالموجودة. عندنا بصلتين، واحدة حمراء وواحدة بيضة. مع موسم البصل بقى، بزري بزري مالكيش دعوة. هو رخيص، 35 جنيه 40 جنيه 45 جنيه، ما يهمكش، بزري كده وشهيصي نفسك. ماشي. عندنا هنا البصلتين مسكناهم قطعناهم شرايح. قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا تعالي نسمي بسم الله ونصلي على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. ويقولوا لي وحشتوني زي ما انت وحشتينا. حلو الكلام، كلام جميل. قطعنا كده قرن فلفل، ده مش قرن ده كوب فلفل الوان كده اصفر، جميله جميله، ادتها طعم رهيب. وعندنا قرن الفلفل الاحمر الحار ده تحفه برضو، هيخلي لك الدنيا عسل. جبنا شويه فلفل اخضر كده جمال، قطعيهم كده شرايح شرايح، بس شرايح كبيره كده مبقلظه كده تملى العين. عايزه اقول لك ان الصينيه دي هتبقى احلى صينيه عندك، وزي ما قلنا الجوده بالموجود. ويلا مش هنكلف نفسنا حاجه. كان عندنا شويه بطاطس في كل كيس كده فايضين من اللي احنا كنا مفرزينها من التفريزات، اللي احنا ايه البطاطس اللي كنا عاملينها. ماشي. حطيناهم كده وقلبناهم على بعض تقليبه حلوه. خلصت الصينيه على كده؟ لا يا شيخ حرام عليكي. حطينا بقى شويه كزبره على شويه توابل على سنه قرفه. ماشي. على سنة جوز الطيب، على شوية ملح. ظبطي بقى حتة توم صغيرة كده، معلقة توم صغيرة. حتة الزبدة اهي زي ما انت شايفة، اوعي تنساها حتة صغيرة، لاني انا عندي الصلصة متصلصة جاهزة بالزبدة برضو، فمش هنكتر يعني، احنا بنديها ريحة كده. والجودة بالموجود دي يا منى، يعني عندي 4 دبابيس اهم حلوين زي الفل، بس هم يتغدوا يا سلام، يبوسوا ايديهم وش وظهر. حد لاقي يا جماعة؟ دي نعمة من عند الله. حلو. رحت قلبهم كده زي ما انت شايفة ومظبطهم. هاتي بقى طماطمايه كده قطعها شرايح كده، وحطيها ايه، شرايح رفيعه كده، حطيها على الوش كده تدي منظر وتدي شكل. يا نهار ابيض والله العظيم، طعمه طعمه طعمه. البطاطس طالعه من الفرن عسل. عارفه يعني ايه عسل؟ ناعمه كده وجميله وماسكه نفسها في نفس الوقت، وطعمها كان زي السكر. ادي الصلصه بتاعتنا يا جماعه، سيبناها فكت براحتها. كنت حطاها في الفريزر، سيبناها فكت براحتها. دي كانت فايضه عندي برضو يعني، مش عاملاها مخصوص يعني. ماشي. وزي ما انت شفت كده حطيتها على الوش تمام كده. دخلنا الصينيه الفرن، ورجعنا تاني للبوتاجاز الجميل بتاعنا اللي بيسعفني بصراحه، وانا بقدره وبقدر تعبه معايا. على فكره انا ما شفتش ولا واحده فيكم حطت لايك وشير. يلا يلا يا جماعه، عايزين نكبر القناه كده ونخليها احلى قناه كده بيكم يعني. المهم جبنا حله وحطينا فيها الزبده طبعا. بصي، احلى شويه اكل والله العظيم، على قد بساطتهم، على قد طعمتهم وجمالهم وحلاوتهم، ومش عايزه اقول لك بقى. وعلى بال السمنه ما تسيح معانا، كنت انا زي ما انت شايفه كده، جبت طماطميتين غسلتهم وخياره وليمونه وظبطت الحال. طب ليه بقى يا منى هتعملي سلطه؟ لا، هي مش سلطه بالمعنى المفهوم. ماشي. بس هو حته طبق كده بيفتح النفس، انا يعني دايما بعمله وبحبه جدا. ماشي. على بال الشعريه كده ما تتحمر في ايدينا يعني، ما تقفيش بمعنى اصح. حط الحاجه قدامك على البوتاجاز وشغلي ايدك وشغلي عقلك، الدنيا هتمشي معاكي وهتبقى في ابسط ما يكون. حلو الكلام يا امارات يا بنات يا زي العسل. ماشي. المهم ده خلي بالكم زي ما قلنا كده قبل كده، احنا بنعلم بنانتنا الصغيرين كده الحاجات السهله والبسيطه. حلو الكلام يعني. مع منى زكريا لا هتحتاري ولا هتزعلي ولا هتفكري ولا اي حاجه. ماشي. حطي بقى شويه ملح على الرز بعد الشعريه ما اتحمرت كده، واديهم شويه ميه سنتي كده من على الوش، يطلع الرز معاكي مفلفل وجميل. سنه كمون بقى وظبطيها كده تطلع معاكي زي العسل. حلو الكلام. سنه، عارفين يعني ايه سنه. واركني بقى الرز بتاعك يتشرب على جنب، مفيش اي مشاكل عبال ما نخلص اكلنا وشربنا. هاتي بقى الطبق اللي احنا هنعمله بقى، اللي هو زي العسل دوت، اللي ممكن تحطيه جنب اي اكل ايا كان، مش عايزه اقول لك يعني طعامته وجماله. ماشي. نشيل بقى الزبده بتاعتنا خلاص مش عايزينها، شكرا ليكي على كده. قطعي بقى الطماطمايه نصين واديها شرايح كده بالطول كده صغيره خالص. عارفه انت رقيقه قوي يعني، رفع الصباع كده، بتبقى لذيذه لذيذه لذيذه، وما تتفعصش معاكي طبعا، انت بتبقي منقيه الطماطم الجامده. ماشي. هاتي بقى برده شرايح الخيار السويد. بصي قسمت الخياره بالطول نصين، وليه؟ لان الخياره كانت كبيره، فاديها شرايح بقى صغيره كده زي ما انت شايفه شرايح، مش هنقطعها تقطيع السلطه. تمام كده. وقطعت قرن فلفل اهو. انا هكمل الباقي، بس انا بوريكي انا هعمل ايه في طبق السلطه دوت يعني، عشان ما اطولش الفيديو عليكم. بصوا، من اطعم ما يكون كملت الشرايح والله العظيم. عايزه اقول لك الطبق شكلا وموضوعا تحفه بجد يعني، حكايه. تحطيه قدام ضيوفك وانت مطمنه، وتحطيه قدام اولادك يفتح نفسهم على الاكل. والله تحفه تحفه بجد يعني. ماشي. هنا بقى انا رحت اجيب ايه بقى مش عارفه. قولوا لي راحت فين الست ديت. على فكره انا ساعات ببقى حاطه الحاجه في الفرن ولازم ابص عليها يعني، ما اسيبهاش كده، اوعي تسيبي الحاجه كده. ماشي. هنا جبت معلقه هريسه ومعلقه من الخل ومعلقه من الملح.
حلو الكلام. وهنعصر عليها نص ليمونه زي ما انت شايفه كده. حابه تحط عليها سنه شطه بتاعتك انت. تمام كده. مش عارفه مين اللي كان بيكلمني بيقول لي يا ماما مش هتديني شويه سلطه من دول يعني افتح بيهم نفسي كده على بال ما الاكل بتاعك يجهز. قلت له لا يا حبيبي احنا هنعملها. ده مروان، انتوا عارفين خناقاتنا انا ومروان على طول اهو بصوا. المهم تعالوا بقى ايه، كملت انا السلطه زي ما انتم شايفين كده، وظبطتها وقلبتها على بعض وحطيتها بصوا في الطبق الجميل دوت. شكلها كان تحفه تحفه بجد يعني. شويه الميه اللي هم نازلين منها دول، ميه السلطه دي مش سلطه، ميه الطماطم على ميه الخيار ماديه طعم رهيب، وشويه الخل والملح والحاجات دي. تعالي بقى هاتي بقيه قرن الفلفل اللي هو الالوان دوت. اديها بقى شكل كده شرايح صغيره رفيعه كده، ادت شكل جميل ازاي، تحفه بجد والله الحمد لله. على ما انا زي ما انا قلت لكم، على قد البساطه على قد ما كان الجمال. وادي الصينيه بتاعتنا طلعت من الفرن، وادي الرز بتاعنا كان استوى بسم الله ما شاء الله. تعالوا كده نغرف مع بعض الرز مفلفل وجميل جميل بجد يعني. يا رب كده بألف هنا وشفا لكل اللي كل منه وكل اللي هياكل منه وكل اللي هيعمله ويجرب اكلتنا اللذيذه الطعمه ديت، اللي هي مفيش اسهل منها ولا ابسط منها. والعلم كمان مش مكلفه، مش هتكلفك كتير والله ولا حاجه في ظل اللي احنا فيه ده الايام دي يعني. ماشي. فيعني بسطي الامور على نفسك بحيث ان انت لو جيتي متاخره تلاقي حاجات في التلاجة عندك. تمام. ادي صينيه البطاطس بتاعتنا، ادي طبق السلطه الجميل، ادي شويه الرز الجمال. لو عجبكم الفيديو بتاعي ادوني لايك وادوني شير، وما تنسونيش بدعوه حلوه علشان اقابلكم الفيديو الجاي على خير باذن الله.